بابا حبيبي، اليوم راحاتي يوجعني، ما تاخذني للطبيب. اخ يا ابويا رجلي. اي بنيتي، راحاتك توجعيك عند العيادة مضبوطه، يلا مشينا. اي بابا حبيبي، مشكور. لا بنيتي حبيبتي، تستاهلين، يلا مشينا مشينا. يلا بابا امشي قدام امشي. اقول لك بابا، انا ما جاي اشوفن، اكو كانت هنا عيادة ما شايفتها وين؟ بابا، انا وين ادري؟ انت مو تدري بي انا ما اعرف اقرا. والله امشي امشي، خلينا ندور يا بابا، امشي. هذا الحج ايش بيه يروح ويرجع؟ والله ما ادري وين صارت هاي العياده، كانت هنا انا متذكرها. والله قلقني هذا الحج، خلينا نروح نشوف ايش بيه. ها حجي، صار لك ساعة تشتغل بنفس المكان. وليدي، انا جيت بنت رحاتها توجعها، وهنا اكو عيادة ما ندلها وين صارت. حجي، صدق كذب عليه، ما رايح للعياده وتخسر فلوس. ها وليدي، عندك غير حل؟ حجي، صدق كذب، هذا لساني شكو جرح يطيبه. جيت والله جابك، كان عندي بواسير. لا حجي، مو هيك.